هانتوما يا خوتي اختكم الروينه اللي راها فيها واحد الروينه ما نقولش لكم. عرفتوا هاد ال moquette هذا دايرة بوسط الدار واللون مفتوح، داك ال gris مفتوح، وعرفتوا كتبان فيه الطبعة، الا طبعات كتبان فيه وتهرق لي عليها تاي. ايوا عرفتوا من الصباح وانا نحك، من الصباح وانا نحك، وامين مسكين راه هنا ويوسف كيعمروا ليا الماء وكيعاونوني في الحكان بحاره باش خرجت. عرفتوا شنو درت؟ درت الصابون، درت اوني ما دار ليا والو، وهذا الصابون ديال الحجرة فزكتو حكيتو مزيان وفزكتو وخويت عليه الماء طايب، ودرت فيه الاخر شوية ديال جافيل، غير شوية واحد القطيره، ايوا حكيت به. ايوا بحارة عاد بان. ايوا عاد نكمل اختكم راه عاد كتكمل، امين مسكين راه تيكرت ليا. ايوا هاد البرهيشه ها هي، شوفوها، شوفوا الروينه، عرفتوا راه شوفوا القرعة ديال اوني جايبه كلشي جايبه لهنا. الصراحة البنات عندي الروبيني في السطح ولكن محيداه، خاصني عاد نركبو داكشي صافي. قلت صغيور نصبنو هنايا ونصبن هادوك راهم ديال بيت النعاس حتى هما. تسنيم حيدي حسن لك، عرفتو عجبها الروينه وفرحانه بيها. شوف حيدي حيدي حسن لك، دوزي لهاد الجي كتشوفي فيا. يلا خوتي يلا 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 خليوني نكمل شغالي. عرفتو راه ما دايرة لا درا لا والو، داكشي اللي صورت لكم غير هكا. ملي تنكون كنقضي الشغال ما تيعجبنيش نكون لابسه الطويل ودايره الدرة وديك الروينه ما كنعرف ندير بها والو. سلمي ولا سلمي. السلام عليكم وليداتي حبيباتي عزاز عليا. الباروت في الدوار تكلم. حبيبتي خاطركم نتوما وليداتكم وعائلتكم واللي عزيز عليكم كله. ودابا خديجة انا غناخذ الكوفيتي ما كاين غير الله. تبقى تغدينا وسالينا وحنا ولينا عاود لواحد الشغل اخر. ضابط. اي خديجة حداقت. المهم بعدا ما نطلقكش هكا كامو ياك. كاع المهم اللي عندنا وانتم يديروهم. المرأة كل فاس من مشات تحفر ما عندنا ما نديرو الحمد لله. اسكت احمد. المرأة هي والفاس بحال بحال. فين مشات تخدم. ايوا الحمد لله شباتينا الفاس لالا. شباتينا راه حنا ترقينا ترقينا شوية. حماره حاشاكم. وغنقول لهم المرأة حمارة حاشا. صافي صافي وحنا وليتو عاوتاني قلتوها اعوذ بالله. لا والفاس لالا كيقولوا للراجل، قالك الراجل بحال الفاس فيما مشى يحفر. والمراة بحال هي راه اختصرت. حنا راه عيالات وقادات. ولا خديجة تسنيم الفنه تسنيم بغات لتشي. الله يرحم بواك ما قادين على هاديك سيري ديرها. هما قادين على هاديك. سيري سيري. ايوا السلام عليكم المتتبعين العزاز الغاليين، كيف بقيتوا؟ لاباس؟ شكون شاعل الموسيقى؟ سكتوا. اسمع صوتي. تحية لكم ونتمنى يلقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة وبالرزيق. يا ولا لا الشاكوش. الشاكوش بدات تخرج منين فكيتو لها امي تطلع. فهمتي؟ ايوا قلت لكم تحية لكم، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحة والسلامة وتوحشتكم المتتبعين هذه السيمانة وما حطيت في هذه القناة. كانت بنتي مريضه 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 واحد المرضى ما نقولش لكم. ايوا راكم عارفين الدراري مسكينه تسنيم مرضين تيخليوك ما تيبغوش يطلقوا منك، تتقيل نهار على نهار لا ويا عليك خطره. ايوا هادشي اللي كاين. خديجة سيروا رقدوا وعجنوا وخبزوا وتخمر عاد خديجة غدير. وبنتها هي الاولى. خدامه انتم المتتبعين خصكم تهضروني في العرس، كنت خدامه مصوره وكانت بنتي مريضه، واش فهمتوا؟ ايوا المهم ماشي مشكل، فيها خير بحال بحال حتى ما ترزق ينفع اللي مكتب له الله شي رزيق راه كياخذ. هادشي اللي كاين. جوج منكم عليو لها درجتها شوية وقفوا معاها ديروا لها لايكات وديروا لها abonner. ايوا وقفوا معاها شوية القناة ديالها تزيد شوية لقدام راه فكريها. هذيك الطريق. لا لا، ما غاديش نعس. راه المتتبعين تيقولوا لي علاش ما حطيتيش، والبنات مسافرين تيتواصلوا معايا تيبقاو يقولوا لي علاش ما حطيتيش هذا النهار وما تنعسيش. الله يجازيكم بالخير والله يسهل عليكم. ايوا وان شاء الله راه مازال الخير القدام. عطية لها، يعطيه. الصداع، انا ما كنتش على الصداع. هاد النهار درنا لك ماشي غير الصداع. لا ماشي، الدراري تبارك الله ما تنجمعوا هكا عادي. خاصو ينعس واقيلا. كينعس هكاك، ما كينعسش هكاك. كيفاش تينعس؟ حطيه وكمسيه وينعس. وقلت لكم المتتبعين، ايمان اجي صوري انت ويا، خليها هي اللي عارفه. كمسي كمسي، عطيها تصور هي وياك. لا هنمشي. مسكين انا فيه الجوع فقط. عاد ردعتو قلتو البزوله. كبيده. ايوا خوتي، درنا الغدا شي شوية وعاد رجعنا. قلت لكم راني ندير ال confiture. ها الواضح. راه طاحني السكر وبقيت باغا نصور، باغا ندير confiture. دابا هادي باغا نعس، باغا ندير والو. بنتها وهكاك هي. ياك بنتك اللي كتقشقش، ها هي خارجه الدروج. دايرة ديك اليوبالا ولات ما غير غادا تترغل. تبارك الله تبارك الله، راه عاد ناضت مسكينه، كانت مريضه. قلت لكم هاد النهار مشيت للسويق لقيت المندرين رخيص، لقيتو 30 ريال الكيلو، درهم ونص. ايوا وجبت باش ندير ال confiture. قلت بايجه انت ديري لي، بايجه تبارك الله كيطلع ليا زوين. دابا انا غير قشرتو انا وامي، وانت دابا غادي ديري له السكر، هو خاصو يبات. غنبيتو. غادي ديري له السكر وغدا ان شاء الله غطيبيه. ياك جيت تحضري عليه. يلا انا نحضر عليه. ديري بركتك. غطيبيه عادي، يعني غادي ديري له السكر غادي طيبيه ما حدو تيطيب صافي. منين يبدا يطيب معكيه شوية بديك المعاد، غير شوية الا بغيتي تخليها. دابا انت غديري ال confiture وما نديروش دابا انا الطريقة عارفه، ولكن ما كيعجبنيش بحال ودابا انا هنا دابا ما نمشيش انا لداري. ياك انت غضبانه. لا ما نمشي داري انا. غضبانه، شفتوا هاد الليلة تبات معانا، ما غنطلقهاش هاد الليلة، غنشدها تبات معانا. ما ندار الا تشديهم يجي الناس. لا ما غنمشيش امي، دخلي سوق راسك، انا خليها تبات معايا. صافي اسكت انت، ما تبانش عندنا. نمشيو لدار. الحبيبة يا الكبيده. شي لدارهم قالت لي. لا لا، غنشدو بايجه ديالها تبات معانا ان شاء الله وتا الغدا وتمشي لدار، نديها بيدي نوصلها حتى لسيد الغالي، عاد نرجع تطيب لي ال confiture عاد نوصلها. شفتو؟ ايوا ايمان حتى هي دبرت لها. دبرات على شغل. projet. قالت لي ايمان برد دابا. خوتي راه فيا النوبة ديال الدروج ياك. ايوا قلت ليها عاونيني فيهم حدك انت معايا، قالت لي مسكينه نعاونك ماشي مشكل، حيت كندير النوبة. امام الامر الواقع قلتي لي نعاونك ماشي مشكل. واخا مازال. ورا قلتها ماشي مشكل. قبل ما تقول. لا والله الا قلتها لي قبيلة، حيت حنا كنا غير غادي معمرين الماء كلشي، بغا جينا نبداو الفيديو معاكم، راه هما اللي نقاو يجينا نبداو معاهم الفيديو. قلت لكم المتتبعين كنديروا النوبة حنا ثلاثة بينا، كنهبطوهم من الفوق حتى لتحت، من الرابعة حتى للسفلي. والنهار ديال النوبة ديالي كتبقى تسنيم تبعاني والبقى وداك الشيء كنتعذب شوية، ومع الدروج من الفوق حتى لتحت. دابا هي كاينه. صراحة صعيبة بحال هكا. وهي وحده بالشتاء وحده بالخراط. حنا عندنا كل واحد تيسيق دروجو، عندنا داك الدروج اللي يسمح لنا منهم ما تيبان فيهم لا السياق لا حتى شي حاجة، ولكن بحال دابا مولات الثالثة تتهبط الدروج من السطح وتتوصل عندنا تتحبس، وحنا عاوتاني تنكملوهم حتى السفلي، والسفلي خلاص معفيين هذوك غا ساكنين، حنا تنكملوهم عاوتاني لتحت. هادوك عاوتاني خصهم يشطبوا برا. ما تيشطبوش. وحتى حنايا هادو الصراحة ديال مالين السفلي ديالنا راه جوج د الناس ساكنين في السفلي، وتا هما يعني حنا مخليين لهم غير الباب برا وديك الباب هكا هما يسيقوها ويجفوها، ما كيسيقوها ما كنجفوها، حنا ملي كنسيقو كندوزو الباب برا وكلشي، يعني كنهبطو من الفوق حتى لتحت برا، مالين السفلي كيعشوا. ايوا صافي دابا غنخلي بايجه تكمل هذا الشيء، اصلا ما فيه لا عظم ولا حتى شي حاجة. والو كما قالت امي غير كوعي السكر. حتى الخويطات هانتوما خوتي ما فيش داك نقينا ملي كنا تنقيو صوبنا كاع عظيمات لا والو صافي. غادي عليه السكر وخليه يطلق الماء ديالو. ايوا الصباح ان شاء الله ديري. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا دابا ندوزو انا وايمان والبهجة غنتصورنا.